عنده العسل. السلام عليكم. السلام عليكم الخوت، تبارك الله عليكم. ازراره الشوايه ولا زرارة fruits؟ fruits fruits. مع المناسبة ديال العواشر الشوايه ما تاكلش، الناس راها غادي commencer تشوي راسها، وراني قلبتها fruits. مرحبا بكم عاود، تبارك الله عليكم الخوت. ما شفتك من تبارك الله عليكم الخوت. ها ال fruits، ها ال fruits، ها التفاح. 300 300. خيرات بلادي، خيرات بلادي. كاين شي رخا ولا لا؟ البطيخ، هاد الدليع، هاد الدليع، هاد الدليع الرخا، هاد الدليع، هاد الدليع ب 300، 300 دورو الحبة. الدليع العيد، انا غادي العيد الدليع ديال 12 كيلو، 15 كيلو 300 دورو. البطيخ ها هو ديال المسيرة 44 دورو. بالماكله بالماكله بالماكله. لا لا معليش خالد. الحلاوة حتى القشرة، المسيرة ديال 44، 44 قريب السعيديه، جيت عين الزبدة، بطيخ السيليكس. عرفتي الحاجة واش تبغى؟ عرفتي واش تبغى؟ عرفتي هي شوية ليها وجيبني، كبس ليها وجيبني. واه ما تسلكش الحاج 90 دورو ليك والله 100 في هذا هذيك انت، هذيك انت الحاج اللي اخترت الاتخاذ ديالو. المناسبة ديال العيد الخوت وراني كنسافر ويعاود راك عارف. 300 وكيتباع 300 وبالطابع. ها الماكلة، ها الماكلة، حلاوي حلاوي. هاي هاي هاك السوق، هاك تاكل، هاك هاك تاكل. علي ها اللي مسؤولي، ها الذبحة. ايه يا وليدي عين الزبدة، ها عين الزبدة يا وليدي، ها عين الزبدة.